وهو كل شيء موجود. ما هو اللي التصوير مصور وبث حي مباشر مع صور مع كلام مع كل شيء، انه طخ وما طخش وكام وحط، وهو يعني هالقد بأثر انها رصاصة اجت من ورا ولا من قدام؟ طب ما هو قتله من قدام وقتله من ورا، وهو رايح يجيب طخه، ولو معاه كمان بغى بغير كمان بغى، ولو معاه كمان بارودة بطول البارودة بطخه، هو معني انه يطخه، هو معني يقتله، وهو طالع من بلده انه يقتل عربي. أسعيت بعد ما فشل المحامين ومش عنده اي اثباتات، يعني شو بدي يقول هيك وبدي يقول هيك، بيجينا من هنا، احنا بنقول له نثبت له انه إن انت انها قضيتك فاشلة للمحامي تاعه، انها قضيتك فاشلة. بالاخر بده يتطرق لاشياء ثانية، لاشياء يعني هبل. يعني تصور يعني انه بيقول لام ديار شو يعني شهيد، المحامي تاعه بقول لام ديار شو يعني شهيد بالمحكمة. قالت له الشهيد كل واحد بينقتل ظلم وهذا شهيد من عندنا. طيب ليش رافعين علم اخضر؟ طيب هذا العلم الاخضر يا علم اخضر هذا بيمثلنا، واحنا بنفتخر انه بيمثلنا هذا العلم المكتوب عليه لا اله الا الله محمد رسول الله، وهذا ديني وهذا حياتي وهذا مصاري. وبالاخر يعني طب ليش ترفع علم فلسطين؟ طب ما هو علم فلسطين ارتفع فوق رابين قبل ما يرتفع بصندله، يعني مش حاجة روح والكل بيعرف. وهذا يعني بيمثلنا برضه هذا العلم. طيب يا جماعة بدناش نطول عليكم، بارك الله بيكم، بارك الله بالجميع، وبارك الله بكل ضيوفنا واهلنا وحبايبنا. شكرا.